نافق لو اموت. تعال تعال. وين كنت يابا؟ غير بالازدحامات وين كنت؟ ترى غسان انا ضايج. علي انت ضايج ورجليك بالشمس، ايش مدريك بش دا يصير بيا انت؟ ايش دا يصير بيك؟ علي انت مو قلت لي تروح راح يجي قرايبي من المطار تاخذ منه الكاميرا؟ زين. ساعتين انا انتظره بعباس عبد فرناس ما هو. وين تنتظره؟ بعباس عبد فرناس واقف بالساحة ساعتين انتظره. هاي ساعتين وطريق نص ساعة، ساعتين ونص تجيني، وين كنت؟ اجاني قال لي اريدك توديني السبع افكار. وين؟ السبع افكار اخذته بالسيارة. اوقف، سبع افكار هاي منطقة لو حزوره فهمني. نوباني باوعت السترة مالتي ناسيها ببيت جدي. ساعة السوداء على السترة مالتك. زين وين رحت؟ وين بيت جدك؟ بقنبر سلطان علي. لا حول ولا قوة الا بالله، هذا بالنص بين قنبر علي وبين سيد سلطان علي. جبت السترة اقول. زين. قلت خل اطلع على السريع، استلمت لك محمد القاصر. لحظة، هذا مبدي بالستينات عمره فوق ال 18. ازدحام يعني شو اقول لك، تذب الابره تسمع هورن. لك ما كان يجي مثل هذا. هسه بغض البصر، انت تريد حلقة على الازدحامات غير؟ زين. انا اقول لك شنو مشاكل الازدحامات. اول شيء تجراء السيارات. من ما؟ تجراء السيارات. جمع تاج التجار اسمه. دا يجيبون سيارات بالهبل. زين انتوا اوقفوا، من تجيبون سيارات اي جبتوا موديل حديث غير تهجرون الموديل القديم. فعلا، بعد واحد قاعد بالديوانيه تجي celebrity ناسحه مثلا. لو يهجرون الموديلات القديمة انطيك بنرتي بظرف يومين الازدحام كله يخف. ايش تنطيني؟ بنرتي. انه بهاي الشركة العامة لتزييف السيارات. شو تسوي هذه؟ يعني هي هاي مالتنا العراقية تصنيع السيارات. اي شو مسويه؟ ايه مسويه سيارة مسميتها طيبة. اقول لك شنو هاي، مديرها رياض احمد. والسوق شنو السوق؟ السوق شنو؟ عرض وشرف. لا حول ولا قوة الا بالله. ما عنده شهادة سوق ويشتري سيارة. زين. فايش دا يصير؟ العرض دا يكتثر. زين، صار انا هواية غسان على كيفك. يعني انت قصدك دا تقول بانه المفروض يحددون السواق لازم عنده اجازه، مو؟ اختصر لك؟ اختصر لك. دا تطلع البطانيه اغلى من الوجه. لا حول ولا قوة الا بالله. قوم اطلع برا. اخي قوم اطلع برا. صدق تحكي؟ ماخذ انت اجورك ولا لا؟ اي ماخذهم. هذا الموسم راح يخلص، موسم ثاني ما اريدك. واذا جبتك فبلا ستره. يلا اطلع. قوم اطلع. خلي صار ساعتين ثلاثة ما ادري ايش قد فوق الوقت اللي المفروض تجيبيه. بس بهاي الحالة انت نكرت الاخوة. شنو؟ قوم اطلع برا. ونكرت الملح والزاد ما عليه سلام. ملح والزاد ما هذا عنده ظهر هواي عتب ورادي لمه وحده.